On m'a aussi donné de l'encre, du papier, des plumes et une lampe de nuit. هنايا عندنا l'énumération يعني الإحصاء. كنبقاو نحسبوا هادي ونحسبوا هادي ولكن ماشي غراداسيون، ما كنكونوش غاديين بالترتيب واش طالعين ولا هابطين، غير كنبقاو نقولوا يعني غير كنلوحوا اي حاجه وكاينين لي فيرغول. اون ما اوسي دوني دو لونكر يعني عطاني المداد، عطاني بابي ورقه، دي بلوم داك الريش، اون لومب دو نوي. يعني هنا كنبقاو غير كنعدوا. Je me sentais emportée avec stupeur comme un homme tombé. هنا عندنا لا كومباريزون، عندنا لوتي دو كومباريزون هي كوم. يعني بعض المره في الامتحان واخا ما تكونش فاهم لا فراس شنو كتعني، كتبدا تقلب على شي دليل ديال شي حاجه. مثلا كتشوف لي فيرغول، كتشوف هذيك واش عندك لي نوميراسيون، واش لا غراداسيون غادا شي حاجه بالترتيب. هنا عندنا كوم يعني عندنا اوتي دو كومباريزون، عندنا تشوفوا في لا كومباريزون لي رابور كاملين ديالها، ايغاليتي و انيغاليتي و ريسومبلونس. هنا parmi ces figures éteintes les figures هو الفيزاج يعني الوجه. éteinte يعني طافي، يعني وجه يعني طافي، يعني كيقصد بها مثلا دبلان ولا شي حاجه. اي مورن يعني تريست حزين، يعني عندنا وجه éteinte يعني طافي وحزين. سا il a brillé quelques yeux. وهنا كان عندنا بعض يعني العينين كيبريو. لا يعني شي حاجه عندنا العكس، هنا عندنا اونتيتيز، عندنا éteinte شي حاجه طافيه وعندنا بريي. يعني في جوج في جمله وحده عندنا جوج كلمات مضادين. هنا جيتي ايفر، ستوبيد انسونسي. يعني عندنا هنايا غراداسيون. جيتي ايفر يعني كنت سكران، ستوبيد يعني شي واحد ستوبيد مكلخ، انسونسي يعني بدون معنى يعني تافه. دونك هنا غادي كيهضر على راسو، كيهضر بالترتيب، يعني غادي عندنا هنايا غراداسيون. هنا عندنا لوفيميزم إلي دون لا تير اي دون لو سيل. يعني بلاص هنا مثلا يقول شي واحد راه إلي مور، يعني هنا كنرجعوا واحد يعني غوندر اون فيريتي موان بروتال، يعني كنرجعوا شي حاجه اقل وحشيه، يعني ما كنبغوش نديروا داك الصدمه كامله. يعني كنقولوا إلي دون لا تير اي دون لو سيل. يعني مثلا شنو كنقصدوا بشي شخص الا كان في الارض هو في السماء، يعني اوليو دو دير يعني بلاص ما نقولوا مات كنخفوها شي شويه، بحال نقولوا انه زاكيتي يعني غادرنا. C'étaient les prisonniers spectateurs de la cérémonie en attendant leur jour d'être acteurs. Donc هنا عندنا métaphore. شنو هي الميتافور؟ يعني المقارنه ولكن سون اوتي دو كومباريزون، ولكن ما كيكونش فيها داك لوتي يعني كوم ولا او سي كو بلي كو، ما كتكونش عندنا. يعني هنايا شنو كنقارن لي بريزونيي بسبيكتاتور، يعني كنقارن داك المسجونين بلي سبيكتاتور يعني المشاهدين. Mon cœur est offert dans un cachot, mon esprit est en présent dans une idée. Donc هنا عندنا métonymie يعني consiste à désigner un concept par l'intermédiaire d'un autre concept. يعني هنايا كتبغي توصل لنا شي حاجه ولكن ما كتمشيش ليها مباشره، يعني كتقولها بالوسيط يعني بالانترميديير. وهنا هو كيهضر على يعني هذا لو بريزوني كيهضر على الاحساس ديالو، يعني كيفاش كان عايش ودابا شنو يعني العيشه ديالو كي ولات في الحبس، يعني يعني كيوصل الفكره. هنا عندنا l'anaphore exemple moi seul muet dans ce vacarme seul immobile dans ce. دونك هنا شنو عندنا سول كتعاود في الاول وعندنا سول كتعاود في السطر الثاني. دونك لانافور هي لا ريبيتيسيون دي ميم مو، يعني نفس الكلمات كيتعاودوا او ديبي دي فراز، يعني في البدايه ديال كل جمله عندنا نفس الكلمات كيتعاودوا. هنا عندنا لا كومباريزون، يعني كما قلت لكم واخا كتشوفوا يعني تشوفوا شي فراز في الامتحان ما مفهوماش ولكن فيها اوتي دو كومباريزون، يعني فيها واحد المويان واحد الاداه ديال كومباريزون صافي كتكتبوا كومباريزون. يعني هنا vous serez seul dans votre loge comme un roi، يعني كيقارنوا هنايا بغوا. يعني اما كتلقاو كوم هنا عندنا ريسومبلونس يعني كيشبه، ولا غتلقاو ايغاليتي يعني كتلقاو او سي كو، ولا انيغاليتي انفيريوريتي ou bien supériorité. L'intelligence ne souffre pas elle dort. هنا عندنا personnification يعني تشخيص، يعني كنعطيو صفه ديال الانسان، يعني الصفه ديال الانسان كنعطيوها لشي شيء ولا جماد، يعني une caractéristique humaine à un objet.
يعني كنعطيوها لشي شيء و ان كونسيبت ابستري يعني شي حاجه ما تكونش هنا. دونك هنا لانتيليجونس نو سوفر با يعني الذكاء يعني شي حاجه نو سوفر يعني سوفر شكون اللي كيسوفر شكون اللي كيعاني و ايل دور شكون اللي كينعس يعني الصفه كنعطيوها للبشر. هنا حنا درناها لانتيليجونس يعني درنا تشخيص. J'espère que ma mort lui va faire grand plaisir. هنا هنا عندنا لونتي فراز يعني il exprime une idée par son contraire يعني حنا عندنا واحد الفكره ولكن انا ما كنكتبهاش نيشان يعني كنعبر بالكونتر ديالها يعني بالضد ديالها. يعني هنايا جيسبي يعني كنتمنى ان الموت ديالي غادي يكون بليزير يعني غادي مثلا يفرح فيه، ولكن هنا كنقصدوا بها العكس يعني كما قلنا في كاين كوراج يعني في ليكزامبل كاين كوراج وهنا كنقصد بها يعني شي واحد ماشي شجاع. انا كنقول يا على شجاعه يعني راه هو جبان. هنا عندنا اونتي فراز il ne faut pas tuer le père d'un enfant هنا plutôt d'un enfant de 3 ans. يعني هنا ما اونتي فراز يعني لا ميم شوز il exprime une idée كنعبروا على واحد الفكره par son contraire يعني بالضد ديالها. يعني ما كنجي لا فراز كنقصد بها حاجه اخرى ولكن الجمله كنكتب لو كونترير كنكتب لو كونترير وبعد المره كتكون dans une intention ironique بعد المره كيكون فيها الاستهزاء. un rire amer sur le visage. دونك هنا عندنا لوكسيمور يعني عندنا لا ريونيون dans une même expression يعني في جمله وحده واحد العباره وحده عندنا دو تيرم كونتراديكتوار يعني عندنا جوج كلمات متضادين. هنا عندنا غير هو الضحك وعندنا امير وكيكونوا ملاصقين ماشي بحال اونتيتيز كيكون جوج كلمات متضادين ولكن باعدين. هنا كيكونوا وحده ملاصقه مع وحده. عندنا غير هو الضحك وامير يعني مر يعني شي حاجه مره يعني جوج حاجات هما متضادين. هنا عندنا لا ليتوت exemple malheureusement je n'étais pas malade le lendemain il fallut sortir de l'infirmerie يعني انا يعني هنا لا ليتوت ان atténuer une réalité كنخفضوا من واحد الرياليتي واحد الحقيقه بوزيتيف يعني ايجابيه وحنا كنخفضوا منها. مثلا كنقول il est pas moche يعني ماشي خايب. دونك au lieu de dire يعني مثلا نقولوا il est beau زوين كنقص يعني كنقول ما بيش. هنا عندنا personnification. Cette nuée de démons escaladait sa misérable cellule. هنا عندنا personnification تشخيص يعني كنعطيو واحد كاركتيرستيك هيومان يعني شي حاجه يعني صفه ديال الانسان كيديرها غير الانسان كنعطيوها لشي شيء جماد ولا اي حاجه. هنا عندنا نوي هي داك الغيمه يعني سحاب كبيره. اسكالادي يعني شكون اللي كيتسلق يعني شكون اللي كيطلع هاد الصفه كنعطيوها الانسان. حنا درنا نوي اسكالادي دونك هنا عندنا تشخيص. Les banquettes se déplacèrent bruyamment يعني جاي من بغوي الضجيج. هنا عندنا métonymie كما قلنا consiste à désigner un concept يعني كنبغيو نقصدوا شي شيء يعني واحد الكونسيبت par l'intermédiaire d'un autre يعني بالواسط ديال واحد اخر. بلاص ما نقصد واحد الحاجه ونقولها نيشان انا كنقولها يعني بحال اللي كنمعنيها بحاجه اخرى. دونك هنا عندنا les banquettes se déplacèrent etc. Donc on entendait ouvrir et fermer les lourdes portes. عندنا هنا antithèse يعني التضاد يعني عندنا جوج كلمات مضادين ولكن باعدين في نفس الجمله ولكن ما ملاصقينش. هنا عندنا on entend ouvrir et fermer عندنا مفارقين بداك اي يعني داك اي هي اللي فارقهم. عندنا ouvrir يعني فتح وفيرمي كيغلق. دونك هنا عندنا ضد البعيد ماشي بحال لوكسيمور كيكونوا ملاصقين ما كتكونش فارقهم حتى شي حاجه. Elle a fait un bruit sourd en passant sous la voûte. دونك هنا عندنا اوكسيمور هو ضد القريب يعني عندنا جوج كلمات مضادين وملاصقين ما كتكون فارقاهم حتى شي حاجه وجوج كلمات مضادين وما ملاصقينش فارقاهم فيرغول شي حاجه هذاك اونتيتيز. دونك هنا عندنا إلا في ان بروي سور عندنا الكلمه ديال بروي هو الضجيج الصداع والسور يعني شي حاجه يعني يعني سمك كيفاش يكون صداع وفي نفس الوقت هو ما كيتسمعش. دونك هنا عندنا الضد. عندنا هنا ايبربول هي ليكزاجيراسيون يعني كتزيد فيه يعني المبالغه يعني شي حاجه افراط بزاف. هنا عندنا اون فرواد افيرس يعني البرد افيرس يعني شديد. دوطون يعني هنا في الفصل الخريف ما كيكونش عندنا داك البرد داك الدرجه. دونك هنا عندنا اكزاجيراسيون اكلاتا بروسكومون يعني كيضرب بالجهد اي ديشارجا اتور. دونك هنايا عندنا يعني كيزيد فيه يعني واحد البرد مثلا كيطير واحد البرد قوي. دونك هنا عندنا ليكزاجيراسيون.